بسم الله الرحمن الرحيم. الزبائن تاعنا الكرام، متابعينا الاعزاء، مرحبا بكم في هذا البث المباشر. مرحبا بكم بعد غياب طويل. الله غالب الظروف، هاكم كما تعرفوا الحانوت وكذا والمشاغل ياسر والغاشي، وعندنا نديرونجاو وحنا نصوروا. لحد اليوم هاي الدعوة شوية ناقصه، نديروا لكم live، نديروا لكم شوية تاع مباشر، نوروا لكم واش جبنا جديد خلال الاسبوع الماضي. اذا مرحبا بكم، متابعه طيبة اصدقائنا وزبائننا الكرام. هيا وترش معانا، عيطوا لبعضاكم، اعلموا بعضاكم، بارطاجوا لنا ال live هذا ال maximum، بارطاجوه لنا في les groupes تاع بسكرة، في صفحاتكم الشخصية إن تكرمتم علينا، وذلك شرف لنا أن نكون في صفحاتكم. هيا وتراش وراكم يا زبائن يا كرام يا متابعين يا أعزاء. خلونا نبداو تراش. عندنا جديد، عندنا كما عودناكم دائما الوفرة، النوعية، الأسعار، كلش بإذن الله تلقوه عندنا، تلقوه في محل ميس بروبر للأواني والتنظيف واللوازم المنزلية الكائن مقره بمدينة بسكرة، مقابل مقبرة العزيلات، لاصق في المخبزة تاع الوئام. نبداو مع أول معلقين ما بين ما طلع شوية المنشور ونروح ونبداو. أم فرح نور اليقين، وعليك السلام، معتصمة بالله، محل في القمة، بارك الله فيك وفي ما لديك. نور عطية بالتوفيق. أم سفيا الجزائرية، التوحيد أولا، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ملك مرام، السلام عليك وعليك السلام. سلطانة هيام، الله الله. جوليانا جوجي، وعليك السلام. تيريسامو، جيت الصباح وما لقيتش المرامة الكبار، وين مرامة الكبار؟ نجيبوهم بإذن الله، قالوا لي عليهم ايه. ضيف الله أمال، وعليك السلام. لينا مافي، وعليك السلام. أمال أمال شوقي، النشاف تاع الترك ما عنديش، عندي تاع لاشين. لينا مافي، bon courage، امين. ضيف الله امل، واخيرا live ميس بروبر. سيف، وعليك السلام. ام احمد كذلك. يحيى وعليك السلام. maman دميغة، وعليك السلام. جوليانا جوجي، امسح كاميرا اخيرة، هي ما تبينش مليح، راني مسحتها زعما، نزيدو نعاودو لها مسحه واحدة اخرى ان شاء الله تبين. ام فراس، وعليك السلام. بارك. مياد عزيزي، باب الرزق ان شاء الله، امين لينا وليك. تقي الدين، وعليك السلام. ام احمد كذلك. مريم روم ايضا. الزهرة البيضاء، حنين مرابطي، ام سيف، هذا الاسم ما عرفتش نقراه. مساء النور ومساء الخير ايضا. جبت chariot trois étages، نعم. ام فرح نور اليقين. زينب، السلام عليكم. مرميطه نتاع الشيف سيري بقداه وبقداه فيه كل، انا درك نلحقوا ليها ونوريها لكم. امل شوقي، شحال دار تاع راشين؟ عندنا 300، عندنا 300 وعندنا 260. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك رزاق عواطف، ذكرتينا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فتحي بن سهلة، محل الله يبارك، امين ربي يعاونكم. تقي الدين، جبت رحاية تاع الغرس، عندي الصغيرة ال huit وعندي الأخرى الكبيرة ما جبتش. المهم نبدأ على بركة الله، يلا بسم الله. جبنا سوايع تاع كوزينة حجم صغير، عندنا الصغيرة هذه دارت 25,000، عندنا فيها les couleurs. وجبنا ال ovale gros modèle شوية متوسطة يعني ماهيش، 45,000. سوايع تاع couloir تاع كوزينة تاع chambre صغار. جبنا واحد les thermos باهيين ما شاء الله روعة، هام وينهم، style تاع بكري والقزازة تاعهم لداخل وردي، كولرات باهيين جايين شغل simple هكذا، يتباعوا بالحبة. هام وينهم. Style تاع بكري القديم هذاك. هاي وين هي؟ عندنا فيهم les couleurs، كاين البيضة، كاين الموف، كاين ال grenat، كاين قداه couleur. شوفوا الصغيرة دارت 70,000، الوسطانية دارت 85,000، والكبيرة دارت 130. هذه القزازة تاعهم راهي في ال d'origine. جبنا les coupes glace هذو، كيما نقولوا، الكاس تاع التحلية تاع المثلجات تاع salade fruits تاع رمضان الكريم راهو على الابواب. عندنا الموديل هذا وعندنا هذا. هذا 60,000 6، وهذا 40,000 6. هاي وين؟ زيد ال couscoussière nouveau modèle chef، عندنا فيها les couleurs toujours. هاي وين هي؟ عندنا الصغيرة 3 لتر 200,000، 6 سيطرات، 250، 8 إطرات 110 إطرات 35,000. هذه ال couscoussière. نفوتو اليوم فيها سلعة ما شاء الله، طولوا بالكم شوية معانا، راح نحطوها لكم فيديو ونزيدو نحطوها لكم صور. جبنا واحد القامة تاع طبسي هاي تمشي مليح في رمضان، شوفوا واش فيها، يتباعوا بالحبة. عندنا plat كبير في ال rond، ها وينه شغل طبسي تاع بيتزا كبيرة grand modèle، القطر تاعو ممكن 30 سنتيمتر، Arcopal في ال d'origine تاع فرنسا، حاجة ليكس. تحطوا فيه كيما نقولوا plat varié هكذا في الطابله، ديروا فيه البيتزا. ها وين السلعة، واش نقول لكم ما شاء الله. هذا دار 40,000. جبنا ال carré مستطيل تاعو plat حجم كبير، ها وينه 35,000. جبنا ال moyen تاعو Arcopal toujours تاع فرنسا، حاجة زينة la marque Parma، هذه 25,000. وجبنا الصغير تاعو ب18,000 تاع بوراك تاع تمر تاع سلايط. وجبنا ال carré هذا، هذاك مستطيل تاع هذا وين، هذا carré حجم كبير 20,000. ال creuse حجم كبير 20,000. جبنا ال plat moyen 14,000. والبوله تاعو هاي ويني 12,000 في ال d'origine هذه. هذا بالنسبة للطبسي. جبنا الكاس تاع القازوز Luminarc 6 35,000 كاس ما شاء الله. ها وين هو transparent كامل. وجبنا الكاس هذا 6 ب25,000 كاس ما شاء الله، ثانية صغير متحوف روعة. زيدو جبنا واحد البايط علب تاع تخزين روعة، هام وينه علب تاع تخزين ما شاء الله. شوفوا inox من داخل، هام وينهم حجم كبير ليكس. هذو حاجة واش نقول لك. نحي تشوف المقطع حمادي. رجع شوف، عندنا فيهم trois couleurs، كاين في ال grenat وكاين في ال gris، باطا تاع التاي وتاع السكر ونتاع القهوة. هاي مكتوبة tea sugar only هذه و coffee. وجبنا الباطا هذه، ها شوفوا ربي يبارك ثاني الباطا هذه مبهاها، روعة. بيطة واش نقول لك. نحي تشوف المقطع تاعها. سلام، تفضل. les fours كاين، ها من هي كاين deux modèles عندنا. شوف هذه دارت 35,000 وهذه دارت 40,000. 40 5، هذه 40,000 وهذه 45. حاجة ليكس. 690,000. ايه تاع الترك. واش قلنا؟ جبنا واحد الكوكو ثاني روعة. استنى ترى هاي كاينه هذيك اجبد صاي. جبنا واحد كوكوطه ثاني روعه، ما تظل دير في الجوانات، ما تظل في الصفاره نتاع بروحك لا والو. كوكوطه روعه، ها ما تخافش ثاني لا تطرطق، هذه ما تطرطقش خلاص نهائيا. استناو ندوها البليصه باينة ونوريها لكم كيفاش. شوف cocotte-minute، سلعه made in Italy، طاليان في d'origine. ها تحب تفتح هز القبضة، ها هاي تفتحت. شوفوا كيفاه تتنح، شوفوا المغطى تاعها كيفاه، المغطى تاعها جاية دخلانيه. شوفوا ها المغطى تاعها تدخل داخل وتكروشي هنا، عندها واحد الحاشية هنايا، ها تكروشي فيها كي تجي تسكر. ها شوفوا هاي تفتح معاها الكسكاس تاعها. ها كي تحب تسكر تتسكر fermeture روعه. شوف ها نحيت هاي تسكرت بالشفا. اللي يحوس على كوكوط طرطقش فيه، اللي يحوس على حاجة زينة ليكس هاي ويني made in Italy، حاجة fort. دارت 1170,000. جبنا واحد الصفايات، جبنا واحد الصفايات ثاني زينين ما شاء الله. هام وينهم؟ نحي تشوف الساشيه. صفايه روعه، قبضه تاعها حطب اكس. عندنا الصغيرة دارت 20 والكبيرة وراي الكبيرة لا لا. ونعم و80 احسب له مريقل او تاع الترك حاجة زينة. ايه هم زادوا كانوا ب 650. ايه ها سي عادي تحب تسي نسيولك. لا لا هي خير من يروح الواحد عاود يرجع. هي سيولك هي عادي normal. ايه لا فاش على طلام بصل معاهم. هي مش مشكل. عندنا قلنا الصفايه الصغيرة دارت 20 والكبيرة دارت 30,000 حجم كبير. وعندنا واحد الصفايه ثاني ها هي وين هي تاع اللحم تاع فريت تاع كلش، طويل الذراع نتاعها طويل شوية، دارت 20,000. جبنا ثاني les articles الرقاق هذو، جبنا ال porte-chope ها وين هو دار 25 inox. وجبنا هذيك اللي تهرس la purée presse-purée كيما نقولوا، اللي تمرس البطاطا هاي وين هي. وجبنا هذيك هذا كيما نقولوا يحطوه فوق الطابونه تاع ال presse، ولا يحطوه فوق الطابله، يحطوه فوق البرمة تعود سخونة. زيد نروحو من هي درك الرود البلاستيك. جبنا الطابع تاع الكروكي 8000 فراك. ها وين هو؟ يحكم 5 حبات كيما نقولوا، يخدم 5 حبات. جبنا هذا الصابلي ثاني 8 حبات هكذا ب20,000. جبنا هذا الشوب تاع الولاد، هذا طاس تاع بلاستيك فيه 5 ب10,000 فراك. جبنا الطاسه تاع الحمام ثاني، هاي وين هي 5000 فراك، شكل مليح. زيد جبنا البيدون تاع السميد حجم صغير يهز واحد 6 كيلو هكذا ولا بالكروشيات، دار 25,000. اروح احمد اروح افتح تشوف هذه وركب لي واحدة، ركب لي حبه. زيد جبنا النشافه تاع السلاطه، حاجة زينة ثاني، هاي وين هي دارت 25 فيها les couleurs. جبنا ال porte-épices، هاي وين هي دارت 25,000. هاي الباطه تاع الدقيق جاية في ال rond، ممكن مانيش متاكد بصح ممكن 10 كيلو تهزها، هي 10 لترات، الماء تهز 10 لترات. دارت 25,000. شد شوف عفوا طاح لي التليفون من يدي. زيد جبنا البسينة تاع الحديد حجم صغير ومتوسط. نحي هذه تشوف، حط هذه مع خوتها من هي، رجعها ديرها لداخل وسط الاخرى هذيك. بسينة تاع الحديد وسطلة تاع الحديد عندنا 65 85 55 الجميلة هذيك. porte-manger تاع الكروشيات هذه، هاي وين هي 3 pièces تاع ال micro-ondes، تدخل ال micro-ondes هذه plastique vierge تاعها دارت 20,000. جبنا الباطة تاع البيض الباطة تاع البيض هذه كاينه اللي تهز بلاطو وكاينه اللي تهز 15 بيضة. هاي وين هي 25 15,000. هاي جبنا واحد ال chariot تاع خضرة ما شاء الله روعه، الشكل تاعو جاي في الموديل هذا بلاستيك كيما هكذا. ها هو وين هو الفوق عندنا فيه les couleurs، كاين كيما راكم تشوفوا ال vert، ال rouge، ال rose، كاين في ال carré كاين في ال rond. ها blanc cassé، rose، gris. عندنا ال quatre étages وال trois étages، كاين قلنا في ال rond وفي ال carré. ها من ال rond trois étages 75، quatre étages 95,000. حاجة fort plastique vierge ماهوش معاود، حويجه زينة باهيه متحوفه، واش نقول لك روعه. الكوينه تاع الدوش وال plat تاع الدوش ها وينهم، منظم للحمام 40,000. poubelle تاع فردي هذه تاع la cuisine، ها تتفتح من تحت، تفتح من فوق. هذه هنايا وين ديروا ال sachet، تحكموا ال sachet تاعها. عندكم فيها قجر هنا ثاني في الوسط. المغطى تاعها غير تحطوها هكذا تلصق. ها هذه دارت 150,000. عندنا فيها les couleurs ثانية. زيد جبنا ثاني بيدون هكذا تاع دقيق ولا ما ولا كاين transparent وكاين coloré يتسمى بالمقطع، يهز 10 لترات. ها وين هو؟ كاين transparent وكاين ال coloré. coloré كاين في ال rose، كاين في ال bleu، كاين في الروج. كوليرات روعة. ها داير 45,000 البيدون. جبنا الرحاية تاع التويستا، الرحاية تاع البصلة. هاي ويني حجم كبير بالذراع نتاعها، دارت 50,000. نروحو لكم لجهة القجورة و les commandes. يا بسم الله. جبنا الطابلة تاع الطابونة، هذه نوعية زينة lourd، الحديد تاعها ما يطبقش، معناها كي تحط فوقها طابونة وتلوح فوقها 20 كيلو ولا 30 كيلو ما تخافش، ماهيش من النوعية اللي تزنزر ولا اللي يتفتحوا رجليها كون يعود فوقها ثقل شوية هكذا، لأنه راه أمر خطير. كاين ناس ما تنبهش للأمور هذه، حديدة ضعيفة ويلوح فوقها مثلا صهال هكذا تاع ما يسخن فيه ولا كاش حاجة، ممكن في أي لحظة يطيح وتدير كارثة، خاصة إذا كانوا الأولاد قدامها ولا. المهم هذا الموديل يدير 45,000، الكبيرة الكبر كبيرة وافية وزينة. عندنا الخزين الكبار خلاص ال gros modèle هذو هام وينهم 1450، عندنا فيها زوج حبات، كاينه ال couleur هذه وكاينه في تاع لندن. عندنا القجوره هذو 220,000 تاع ولاد دوره. جبنا les porte-chaussures deux étages 380,000. جبنا هذا القجور هذو تاع الدمعة 295,000، فيهم كوليرات ثاني باهين ما شاء الله. جبنا هذوك تاع الريشة والمزهرية هذوك خلاصونا، هم قعدوا بلايصهم فارغين، جبناهم البارح. درك نروح لكم لبرا، عندنا حوايج ما دخلناهمش مازالوا لبرا، نزيد نوريهم لكم. مثلا عندنا هذا porte-jouets تاع الولاد، هذه اللي راه تبان الفوق، قجر اصفر وقجر bleu turquoise. هاي وين هذه عندنا فيها deux étages وعندنا ال trois، وعندنا هذو سله تاع الخضرة هذه. هاي وين عندنا فيهم الالوان، السلة تاعها هاي وين تحبي تكيها للجهة اللي منا ولا الجهة اللي من هي. ال deux دارت 120 وال trois 150. الالوان كاين متوفر. هيا تراش نروحو لبرا نشوفو واش راه كاين. ومن بعد نعاود نرجعكم ونزيدو نضربو دوره مليح في الحانوت. تفضلي الحاجة، تفضلي تفضلوا، خليني نفوت اختي. واش عندكم؟ عندنا جبنا الباسينه هذه دارت 35000، هاي كبيرة ورخيصه. ها البلاستيك تاعها مش معاود. البانيو ثاني الكبير خلاص ب 50000. جبنا السلة تاع ال 11 pièces، هذه سله تاع حمده، السلة تاع الحمام. اروح جبد لي تشوف، اجبد. حط الطابوري وحده وحط فرغها، حط فوق الكرتونه، ليه فوق الكرتونه. هاي ويني سله 11 pièces، couleur ات ثاني روعه ما شاء الله. واش معاها؟ هز شوف هذيك، اجبد هاي. معاها الطابوري، معاها الطابوري، معاها السلة تاع القش كبيرة هاي وين هي. معاها واحد des accessoires رقاق، سلل وطواق وسله تاع المساسك، brosse toilette، سله تاع الصابون، تاع les brosses à dents. حويجه ليكس دارت 240000. رجع تشوف وعندنا ال huit pièces في الدونتيل، هذه دارت 220. زيدوا جبنا طابوريات ثاني في ال d'origine. عندنا هذا دار 30000 الحبة. ها couleur ات روعه، عندنا في ال rose وفي ال blanc. وعندنا الموديل هذا ثاني 30000. وعندنا هذا دار 25 في ال d'origine ثاني. اروح نحلي les manches هذو من اروح الطوابل. جبنا الطابله هذه، شوف طابله مستطيله حجم كبير، هاي وين هي، رجليها مشبكين لتحت، دارت 220000. جبنا ال carré coloré هذه 70 سنتيمتر 80 centimètre carré، ولا ممكن un mètre خلاص. واحدة ايه، واحدة زوج ثلاثة أربعة، متر carré، دارت 220. وجبنا في ال rond، كاينه في البيضة كيما نقولوا، وكاينه في ال décoré. ال décoré 190000، 190000 البيضة، وال décoré 220 كيما ال carré. وجبنا الحجم الموديل هذا 190000، هذا 70 centimètre carré، هذيك متر وهذا 70. السلل نتاع اللي كنت نوريكم فيه من الداخل، 3 و 2 poubelle تاع فردي، ال porte-jouets هذه، هام كل متوفرين، الالوان راهي كاينه متوفرة. السلة الميده ولا كيفاه، الميده تاع الميده هذه، ها décorée عندنا في ال rond 35000 وفي ال carré 50000. هاي وين الكرسي كذلك راه متوفر. عندنا السي طاليان هذا في ال d'origine بلاستيك تاعو دار 75000، وعندنا تاع وهران دار 90000، وعندنا صغير عليه شوية دار 70000. جبنا ثاني واحد السلة تاع قش ما شاء الله روعه، هاي وين couleur ات باهيين، السلة طويلة بالمقطع تاعها دارت 75000، couleur روعه. ها هذا الشيء اللي راه لبرا اللي خرجت نوريه لكم. ها تفضلي تفضلي، اعطيني الورقة تاع مواد التنظيف هذيك ال bon هذاك، شد هذه. بالنسبة لمواد التنظيف، اروحي من نروح هاي. سامحيني. هاي attention، اسمحي لي تشوفي. هاي بالنسبة للمواد التنظيف، جبنا الزيت تاع ال meuble Action، زيت حره ماهيش ما ولا زيت بعد ملمع، دار 14000. جبنا ال Air Wick recharge تاع l'appareil تاع ال Air Wick هذيك تاع اللي تمشي ب les piles. هاي وين هي، عندنا فيها قدام odeur، دارت 48000 في d'origine فرنسية. هاي ياس معطر الجو ايغوس، عندنا في ال rose وفي الياسمين، الكبيرة 25، وعندنا تاع ال sanitaire تاع الطوالات كيما نقولوا 20000. Finish odeur stop. جبنا ثاني واحد ال produit يديروه في الماشينه تاع الماعن ينحي الريحة، Finish odeur stop. ها وين عندك pastille هذه تعلقها لداخل. اسمحوا لي نجبد الحبة خير تشوفوها لبرا. بسم الله. ها وين هو، عندك قرعه وعندك pastille تتعلق. هاي وين تعلقوها، تعلقوها في الشباك تاع اللي تحطوا فيه الماعن لداخل. Finish stop odeur، يعني مزيل الروائح، بال ما ينتنوش الماعن وما تخرجش فيهم ريحه ça va pas. دار 75000. هاكا حمادي 75000. جبنا Aigle dégraissant 16000. جبنا Odoris معطر الاقمشة والافرشه، دار 35000. جبنا Euro dégraissant، ها وين هو Euro dégraissant، دار 28000. سيدي recharge désodorisant 700 sanitaire Finish odeur stop Galaxy papier cuisson lingettes. جبنا les lingettes، lingettes plasma، هاي وين paquet هكذا فيه 15 ورقة، دار 15000. هذه lingettes تمسحوا بها البلازما، télévision، portable، micro، plasma. جبنا lingettes تاع ال meuble 15000 toujours ثاني فيها 15 ورقة. lingettes تاع ال cuir، هذه مناديل مبلله فيها ال produit بعد تاع المادة هذيك وتاع l'importation، حاجة زينة هذه تاع ال cuir، les fauteuils، sac، cartable، دارت 15000 ايضا. جبنا تاع ال tableau de bord تاع الطوموبيل ثاني، تخرج ال tableau de bord ما شاء الله، وحاجه خفيفة تهزها معاك في الطوموبيل، دارت 15000. وجبنا هذه ال lingettes تلوحوها مع القش في الغسيل، كي تعودوا تغسلوا في الماعن في القش في ال machine à laver، تلوحوا حبه باه ما يفسخش ال couleur تاع اللبسه هذيك تاع الملابس هذيك. نعم تاع الزيت. هاي اعطيه هاي 14000. هذو les lingettes جدد اللي دخلوا اليوم. وشكون اللي مش عاجبو الحال هذا؟ كيف يقولوا هذو ليموجي تاع الغضب، راهم واش نقول لكم النار تشعل، ما عرف شكون اللي راه قالق منا. نزيدو ايغو couleur، lingettes lingettes lingettes، manche bois، ال manche تاع الباليه حاجة زينة، 120 12000، 140 14000. Mass Plus تاع الملابس السوداء 3 لتر 50000. Euro dégraissant هنا شفناه. Euro économique 6 لتر. هاني كيعود الغاشي هكا ما نشتيش ندور باه ما نغلطش. واش قلنا Euro économique 6 لترات صابون الغسالة دار 120000. وعندنا 10 لترات. 205,000 اورو. هذا تاع الاسبان. ماس بليس تاع الملابس السوداء 3 لتر 50,000. برسيل صابون الغسالة السائل، خلي ثم خلي، سامحيني مدام. برسيل ها وين هو صابون الغسالة السائل 3 لتر دار 165,000 في 42 doses 42 غسلة. برسيل sac shopping، عندنا les sacs shopping هذو ثاني ما شاء الله روعة، تسوق بهم تهز فيهم المصروف، هز الثقل على روحك وما تخافش. خير ب 15,000 خير ملي تروح تشري filet تاع 5,000 هذيك ملي تلوح فيها كيلو بصله تتقطع. هاي ويني سبته باش مخيطه فيني كولارات باهيه زينة، واش نقول لكم، ها 15,000 ال sac. وجبنا هذه تتفرمى بال scratch الومنيوم من داخل. ارواح تشوفوا احمد، ارواح هذه تحكم السخانه. احمد هذه دارت 25,000. افتح لي ال sac هذه تشوف، افتح. لا منا برك، منا ما تنحيهاش، افتحها هكا برك. اعزه ارواح ترش غبار الدنيا وهزها. ايه هاي كيفاش ترمى ومن الداخل الومنيوم. ها شوف، روح شوف البرا، روح من داخل الومنيوم. ها اللي يشري اللحم مثلا يحب يقعد بارد ولا حاجة هكذا، تحكم سخانه ولا برود. هذا هو الجديد نتاعنا اليوم. قريرة أمين ما شاء الله. كوكو شانيل غضبانة ما كانش الدراهم. الله إلا عندك حق. وعليكم السلام ورحمة. عندك ورق تغليف تاع الحيط كوزينة؟ نعم، دار 120,000 في ال doré couleur. أم يزيد تبارك الرحمن، زرقاء اليمامة ما شاء الله. بشقاق فريال، آية بشقاق والله من جهتكم يعني. ورينا les portes نتاع العاب درك نوريهم لكم. ورينا les moules تاع les tartes، service نتاع القلب في ال rose، وقتاش تزيد تجيبو منه؟ ممكن السمانه الجاية. شحال les moules نتاع الكراتان؟ عندي service تاع القلب، عندي تاع ال huit pièces، عندي فيه ال soupière والطباسه les bols، هذا متوفر. شحال ال moule نتاع الكراتان بالمغطى؟ ال moule تاع الكراتان بالمغطى ما عنديش normalement. سائل الاواني فيري يدير 33,000. عندنا سوايع ثاني زينين، ها وينهم تاع كوزينه حجم كبير 90,000. كاين الماشينه تاع القهوة هذه، عصارة تاع القهوة بومان 1800، نسبريسو 2,100,000. زيد واش راح نوري لكم دركا؟ يعني normalement الزبائن تاعنا الحانوت راهم حافظينه. عندنا بلاطوات هذا 3 pièces 190,000 inox. Les presses، les bouilloires، واش نزيد نوريك؟ الطباسه تاع السيراميك الثقيل متوفرين. من هذا شحال هذا؟ الكبير 20,000، 16. انواع نتاع الطبسي كامل كاينه متوفرة، الشيء اللي تحتاجوه، ال plat، ال creuse، saladier، يعني الغارق، ال ovale، ال plat. 280 و 280. هذه البوله تاع 3 ب 20، 6 حبات ب 40,000، مازالت متوفرة. أسعار الطبسي تتراوح بين 10,000، 8,000، 12,000. هذا في العادي. كاين الكبار، كاين كيما ال saladier هذا داير 45,000 كبير. أنواع الطبسي كامل راهي كاينة متوفرة. Les hachoirs عندنا متوفرين، عندنا تاع البلاستيك هذا داير 150,000، عندنا تاع l'inox كاين 190، كاين 220 وكاين 250، trois modèles. طاجين double face متوفر، الصغير والكبير 320، 270. كاس شوب ها وين هو 3 ب 20، كاس تاي 25,000، 6. واش نزيدكم؟ خيرات كل كاينه تخصوا لا انتم. كاس الجازوز كذلك هاو متوفر 35,000، كاين ب 25. Les louches عندنا ال louche هذا داير 20,000 تاع السقو. عندنا هذو اللي ذراعهم حطب ها متوفرين تاع الزيتون تاع كلش كاين باذن الله. فقط جماعة نتاع النحاس اللي عندهم سنيات، نعاود نذكر راهي ما بقى ممكن السمانه الجاية ولا نطلع. اللي عنده ولا يحب يشلل، اللي يحب علقهم اللي يحب يشلل، اللي يحب يعاود ينقش سينيات، اللي يحب كذا، ابداو تجيبوا. ممكن السمانه الجاية نطلع نروح لقسنطينه نديهم لكم في طريقي. بالنسبة للخدمة تاعهم خدمة ما شاء الله، ما كانش لحد الان اللي ما عجبتوش الخدمة اللي من الناس اللي خدمنا لهم. اذا نكتفي بهذا القدر، ما نطولوش عليكم. على بالي باللي كاين ممكن اللي راهو مقيل، كاين اللي راهو خدام. ها تقبلوا تحياتي وتحيات عمال محل ميس بروبر. نخلوكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى اللقاء.